والسلام على رسول الله. نحن يا جماعة كشعب سوداني نحيي كل الأمة الإسلامية في مشارق الأرض وفي مغاربها، ونحيي الشعب السوداني. يا جماعة، يا جماعة، الوقفة الآن من جميع السودانيين. الحصة وطن أي إنسان. يا جماعة، لازم تحمي وطنك الصغير، دارك. إذا جريت من دارك، هاجرت لمصر ولا هاجرت لجنوب السودان ولا هاجرت ليوغندا، في النهاية أنت ميت ميت. لكن يا جماعة، جدودنا زمان وصونا على التراب ده. الله اكبر. التراب ده غالي ما عنده. يا جماعة، يا جماعة، كل المرجفين في العالم وكل الداعمين دايرين السودان ده ينهار، لأنه السودان ده يا جماعة فيه كنز، والكنز ده يا جماعة لازم نحن نعرفه. نحن ما نخلي أموالنا وعروضنا تنسلب. نحن ربنا قال: واعدوا لهم ما استطعتم من قوه. انا والله، والله العظيم، والله دي قوتي، دي قوتي اللي عندي، والله ما راجع ورا. يا شعب يا سوداني، يا شعب يا سوداني، والله العظيم نحن جنود الوطن كلنا. ما نعاين نتكل يا جماعه، ما نتكل على انسان يا جماعه. نحن شعب سوداني ما نتكل على انسان، الاتكال على الله الواحد الاحد. ويا جماعه، يا جماعه، يا جماعه العالم، شوفوا الجماعه البشريه دي يا جماعه. ربنا بيحب الموت في سبيله مخصوص. نحن يا جماعه لازم نرمي قدام، ونحن يا جماعه في النهايه يا جماعه، والله جونا نازحين هنا ده من الخرطوم، جونا نازحين والله ماتوا في سرحان. الله اكبر. لو قالوا لنا يا جماعه بتموتوا، بيجوا من اهلهم؟ لا لا. يا جماعه، ما ترجفوا من الموت. الله يا اكبر. جماعه، ربنا بيمتحن قلوبكم. الله أكبر. وربنا يا جماعه الله اكبر. قوته اعلى من اي شيء، ليس كمثله شيء. ربنا سبحانه وتعالى اذا استمسكنا يا جماعه ومرقنا من بيوتنا. يا جماعه، انت اذا كنت شرفت منطقتك وشرفت قبيلتك، والله التاريخ، والله العظيم. قدام قدام. والله يا جماعه، الشهيد له النار الجنه طوال يا جماعه. الله اكبر. هناك يا وطن حارب ابو الحرب كل الشعب. الله اكبر يا وفي سبيل ترابك وعرضك. الله اكبر، الله اكبر.